شعور ما بينوصف. وصلنا عند العذراء. الساعة 9 بتوقيت بوسنيا وصلنا. مين أول مرة بيجي؟ Par l'intercession de Saint Charbel qui est merveilleux. اصلا شكلها مثل ال homemade burger. هيدا الجبل اللي ورانا بينعد من اصعب الجبال اللي بينطلع عليهم. وانتوا طالعين على الجبل اوعى خدوا وعد على حالكم، انا ما بدي ضيع يسوع. جينا على بيت ستة لافيتسكا، حتى مار شربل عندها اياه. I stoga te sa svim nebeskim silama. صحيت شوي، صار فينا نمشي، بس ناتاشا مقررة انه بعدها عم بتشتي. نامي بقلبي بروحي بعيني يا أمي يا حنوني يا. وصلنا على صليب كريزيفاك. اللي بيوصل لهون عن جد بحس حاله وصل على الجنة. كم مرة رح تعترفوا؟ أحلى شي جمعاتنا على الأكل. آخر يوم لقلنا بميديغوريه وين جايين نقدس. أنا خلقانة ب 24 جوان 1981. هيدا هو اختبار الإيمان القوي عنا. Vive le Liban. وهيك.